اليوم الفطور من وين؟ من عند ترويقة. تفضلوا. معلمي بدنا صحن حمص بيروتي الله يكرمك، وصحن فتي باللحمة، وصحن بيض مقلي مع مخللاتهم وحباشاتهم. جعنا لسه ما اجى الاكل. معلمي بدك تلحقنا بصحن حمص ترويقة. كيف عندك؟ حمص ترويقة. حمص حط. ايوه الله يكرمك. ومحلى حمص العادية، هواها وشمسها وفيا، ومحلى حمص العادية. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي فتة حمصية على الأول. الأكل ما طيب إلا سخن، نار ما شاء الله. يا سلام. ما شاء الله، لو طلع لي لحالها بتفتح النفس. نعمل خبز الصاج على فطور غير شكل. بسم الله الرحمن الرحيم. الله، في على الأول ما شاء الله. بسم الله. الله، بيضاتي على الأول يا أبو الكول. الله يا نوري، طيبات يا نوري، طيبات. الله يسلم هديات، سلموني يا حبيبي. هذا صحن حمص ترويقة، أول مرة رح نجربه. بسم الله الرحمن الرحيم. حامل شوي طيب. طيبات يا نوري. بعدين الفطور بحمص غير، وين ما رحت باي شارع بشوارع حمص الفطور بحمص غير، له نكهة خاصة. انا فاتت كثير محافظات بس مثل حمص ما شفت. لذيذات جدا. معلم هذا الصحن حمص بيروتي، كمان اول مرة رح نجربه هون. ما شاء الله مسقسق بالزيت. بسم الله. الله. سلام الديات. لذيذات. اليوم جمعة، صلوا لنا على النبي يا جماعة. الله الله الله. بعد الحمص بده هيك لقمة فتة سريعة. ايوه كل اللحمات عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. طيبات يا نوري، لذيذات يا نوري. جد الإيطالي غير شكل، تفتح النفس. صور لي هيك لك. معلمي بدنا واحد قهوة سادة واثنين شاي حلوات مثلك. الله يعطيك العافية، مشكور. غيره بدكم شيء؟ حاج تطلبوا. جاهزين على جلي الصحون؟ معلم بعد هالفطور المتسم بدها شيات اترك عجم. الله يا نوري، شبعنا يا نوري، غير شكل. مطعم ترويقة على طريق الشام مقابل الجامعة، ما بيضيع. سلام.